كل ما حضرنا حضروا حنايا، حنا جواكر، حنا جواكر les Algériens جواكر. سقسي علينا، malgré يكرهونا هكا ومنا، بصح ولا غير كاع يبغونا. هما صح يبين لك بلي يكرهك، بصح ولا غير داخل كاع يحبونا. ها في وقت شده جواكر، قسما بالله جزائريين هذاك هو شنا. ça fait plaisir ولا غير واحد يفتخر كي شغل انه جزائري. يعطيك الصحة. رحمتهم الدولة الجزائرية الترك، وخاصة خوتنا في سوريا، غير شرف كبير عباك شرفونا كاع ما بين العالم كامل، والحمد لله شغل وانا واحد من نفتخر كي شغل اني جزائري، قسما بالله غير شرفونا ما بين العالم كامل. واش حبيت نقول، الحماية المدنية ربي يعطيهم الصحة، normalement كي يولوا الجزائر ان شاء الله يكرموهم احسن تكريم، احسن تكريم. واش كنت حبيت ندير ونقطة صغيرة، انا ماذا بيا كي راحوا كحمايه مدنية وكزادوا دعمهم بالمساجين، عندنا قوة شباب في المؤسسات العقابيه، يبعثوهم ينقصوا لهم في العقوبة، يبعثوهم يعاونوا، قسما بالله غير هذه فكرة شابه، وان شاء الله بربي تحية الجزائر، يا الشعب الجزائري، ويموتوا العديان. تصاور، شفت تصاور؟ شد البارح في التيك توك ما رقدتش حتى 4 تاع الصباح، 5 تاع الصباح. حاجة قعدت في بالك وقاستك؟ كي جبتوا ذوك الدراري صغار، الله يبارك غير ما شاء الله، قسم تفتخري شغل كي واحد يحس روحه باللي جزائري، ça fait plaisir، malgré المشاكل اللي كاين في البلاد وتروح تعاون خاوتك، قسما بالله ça fait plaisir. لو كان يقولوا لك تروح تعاون. يا ودي رايحين نروحوا كامل باللي نقدروا عليها، ماكش مشكل كاع. ان شاء الله ربي يثبت القلوب، والمؤمن كما يقول لك المؤمن رئة اخيه، كيف ما كيفاش، malgré انت في الضيق تقدر تعاون عاون، وهذيك هي اللي نصيبوها، ما هذيك تاع تعيش هكا ولا لاباس وكاع هذيك هذه يسحقوها في وقت الشدة، لازم نكونوا كاع خاوه. ان شاء الله ربي يثبت القلوب، وان شاء الله نولوا كاع امه اسلامية موحدة.